للعراق عمي تبون، عمي تبون ما تروحش العراق. عمي تبون صاحك فهمني، ها راه يهدر خاوتنا، راه يدوي معايا. ما تروحش للعراق عمي تبون، ما تروحش للعراق عمي تبون، ما تروحش للعراق يرحم بابا. هيا خاوتنا، المهم هذا هو الرئيس الجديد تاع الجزائر. هيا اللي بغى كيما يقول لك، اللي بغى يتعامل معاه يجيب له l'avocat، يجيب له البنان. المهم راه عايش هنا في المغرب، راكم فاهمين. هذا هو عبد المجيد تبون مسكين، سخطو ربي. هيا الله غالب، شي حد ديرو خاوتنا. ندمت ندمت، هو راه يهضر خاوتنا. شتو عرفني باللي وليد بلادو، شتو عرفني باللي وليد بلادو، عرفني باللي جزائري. راه يقول لي راك تشوف كنت عايش مع الحمرة والبعرة، درك راني عايش في المغرب نضرب في l'avocat. ها هي المهم كيما راكم تشوفوا راه متهلين فيه المغاربه تبون. ها يطلق عليا سريعه و partager.